تعرف اني قاعد اصور الضغط. لحظة لحظة شباب. Okay. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Resident Evil Nemesis يا جماعة. طبعا وقفنا في هذا المكان، وإذا كنتوا تتذكروا كان مطلوب منا ندور خرطوم علشان نطفي الحريق اللي صار. وخلونا ما نطول في الكلام، اضغط like وخلونا نكمل. Okay، طبعا هذا ال calculator، هذا الطابعة هي اللي تسيف لك اللعبة. فهذا المكان كان اوبو، وش هذا؟ Okay، هذا ال storage. Okay جميل، يعني لانه شوفوا مثل ما تشوفوا ما عندنا المتسع الكبير، فممكن تسوي storage. ممتاز، حبيت هذا الفكرة دائما في هذا الالعاب. طبعا ال storage موجود في ال kitchen. خلونا نكمل. لا لا، ما هنا ما هنا. Okay. شو معفن. لا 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 لا، ارجوك ارجوك. ايش هذا؟ ايش هذا؟ Oh my God، وش هذا يحتاج؟ يريدون اجيب ال cutter. يا عمي يا عمي، انا اجيب لك ال cutter انا يا جماعة. My God man. Okay، ما اعرف وين بنروح الحين، بس اتوقع هذا كان ال map، يعني اتوقع هذا المكان اللي بنحتاج نروح فيه. لا، هنا في علامة تعجب، ليش؟ هنا في علامة تعجب صح؟ ايوه، simple lock. Okay، هذا كيف هذا يحتاج له السداسي على ما اظن. يا عمي ال aim ما سهل. لا Okay okay okay، فهمت فهمت. لحظة، Reload reload. Okay تعال كذا، سوي كذا. Alright man، حركات. خلي فوق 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 فوق، سريع سريع سريع. Okay، where are we now؟ هذا rooftop. لا، أو ايه، البس. اشتويتي ولدي. Okay. اتوقع هنا كان rooftop. Okay صح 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 صح، جالسين نمشي صح. لا، ما حصلنا الخرطوم. شوف كيف هذا ممكن تسوي له. Okay okay، لا لا لا. Okay فهمتك، يعني تاخذوا هذا ال powder، مع ال powder يصير عندكم رصاص. بس نحن ما حصلنا هذاك اللي نبغاه. قصيت عليك. Okay، فنحن الحين لازم ندور على الخرطوم علشان نقدر نطفي. الخرطوم ما حصلنا وين. Okay, somewhere here. All right. Okay. Oh, I don't have password, man. All right. Gunpowder. مش بطال. بس احتاج الى ال green هنا. والله صوتك كأنه اسد. ايوه لف لف يا حبيبي. يا ايش تبغى؟ كلمني، ايش مطالبك؟ تو زين كذا، زين كذا سالك. نام حياك. Okay، وش هذا السكيك الغريبة هذه؟ Okay, alright، مكان جديد. يا حبيبي من زعلك من زعلك من زعلك. Oh my god, man. بس اطمن انت بخير. انت بخير؟ لا نبي مات. لا ليش نزق لوادم؟ ليش نزق لوادم؟ ايوه نام نام يوم تطلع على وادم كذاك في. اي لحظة لحظة، I got it. Oh my god. Fire hose. All right man. أريد إلى دواء. Subway employees memo. Okay, gunshot. Okay, هذا مال gunshot. Oh my god. Using key it's items. Item, unlock a door or solve a puzzle. Select the item and then use command. Okay. انا ضروري حصل هذا ابو يقطع الحديدة هذه. يا رب يكون هنا. ايش هذا؟ Oh my god. Hand grenade. لحظة لحظة لحظة. One momento. شيلوا هذا. Combine. لا لا لا. كذا مع هذا يصير عندكم سلاح. Okay. Okay الحين امور طيبة، سيفنا بعض الاماكن. Okay هذا نفس الشيء يحتاج الى مفتاح الصغير هذاك اللي مال الحرامية، تتذكروه اللي مال كذا حديدتين كذا، هذا اموره طيبة. يفتح لك اي بوابة. يا معفن. لحظة لحظة لحظة. نعم نعم، انت ما تعرف اني انا ما تعرف اني قاعد اصور الصخر. لحظة لحظة شوف. Okay لصقني. Oh my god. This must be the subway company's offices. ايوه هذا هو هذا المكان اللي مال هذا. شوفوا كيف هذا هذاك العسكري اللي كان موجود هناك مع الناجين، لكن هذا كله خط احمر. يا عمي ويش هذا؟ كله ما نقدر نفتحه هذا. Okay ما مشكلة، تونا بعدين اللعبة. Take it easy، take it easy. Okay كيت bro. 87 powder subway will be automatically cases operation once power has been restored. Please use the controller panel to confirm the stations at which a train will be stopped. Alright, alright man. أنا فهمت ولا حاجة. Okay. يعني هذه الغرفة نحن وين موجودين؟ لحظة شو؟ Okay هذا الغرفة هو اللي طلع هذاك الشيء مال train. في اي معفن هنا يريد ينزقنا مرة ثانية؟ ادخل ادخل داخل، ادخل داخل. كأني جيت في مكان غلط. جيت في مكان غلط، تعرفوا ليش؟ لأن هذاك المكان اللي فيه الحريقة موجود فوق، وهذول الشباب موجودين هنا، ولكن من هو؟ سوي كذا، سوي كذا، سوي كذا. طبعا هذه يعتبر حركة رونالدينيو كذا. شوف شوف شوف، 1 2 حبيبي. لا opposite opposite عكس. Alright. شوفوا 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 الشعر الاشقر، والله متاثر مسكين ومتاثر كثير. سمعت صوت، سمعت صوت. Please don't come, let me go. Okay لا لا لا، صوت هذا الخازباز ما اريد اسمعه. Okay خرطوم، use it. ايوه كده اهو، كده اهو حضرتكم طفيت الحريقة. Okay man. Wow شنو هذا؟ ال cutter، حصلت ال cutter. شوف اسمه bolt cutters. Cutter تعال، cutter تعال. Okay لا. اي اسيب اللعبة يا جماعة، اسيب اللعبة، اسيب اللعبة. Okay there is a game already saved in this slot. I will send so save. طيب يا جماعة هذا كانت اللعبة Resident Evil لهذا اليوم. أتمنى أن عجبك الفيديو، اضغط like، subscribe و share. إلى أن نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام.